يلا بينا نعمل تورتاية عيد الأم. سهلة التزيين جدا. كل سنة وكل أم طيبة وبخير يا رب، وربنا يديكوا الصحة ويديمكم نعمة في حياتنا. أول حاجة عندي بولتين، وعندي 5 حبات من البيض بدرجة حرارة الغرفة. هنفصل الصفار عن البياض عشان نعمل كيك الاسفنجي يكون هش جدا وناعم. انا هعمل الكيكة النهاردة هتكون بالكاكاو او كيكة شوكولاتة. وهنفصل الصفار عن البياض 5 بيضات. وعايزة اقول لكم ان المهم جدا ان المضرب يكون ناشف مفيهوش مية، البولات ناشفة مفيهاش مية، وفي نفس الوقت ما تنزلش نقطة واحدة بس من الصفار على البياض، عشان كده هيخلي معانا الفوم ما يعلاش قوي ويبقى ثابت. عندي 3/4 كوباية من السكر هقسمها على 2، نص للبياض ونص للصفار. وهنا انا قعدت اضرب كويس جدا لحد ما البياض عندي تماسك كده، وبقلب الطبق بيبقى متماسك ومظبوط معايا. بعد كده هنجيب في البولة التانية بقية السكر، وهنحط شوية من الفانيليا ونضربهم بقى بالمضرب كويس جدا لحد ما يبقى كريمي معايا وناعم. عندي نص كوباية من الدقيق منخول، وهنحط عليهم برضو معلقتين من الكاكاو الخام. اختاروا كاكاو جودته كويسة. وبعد كده هنبدأ ان احنا ننخلهم مع بعض عشان انا عايزة اعمل الكيكة بالكاكاو. هنبدأ ان احنا ننزل كده بالتدريج وننخل واحدة واحدة علشان خاطر ما يعملش كلاكيع معانا. واول ما تحسوا ان البياض بتاعكو او الصفار سوري نشف منكو، هتبدأوا ان انتوا تحطوا من البياض. هنبدأ ان احنا نحطها على مرحلتين، بنحط بالتدريج. وفي نفس الوقت لما بحس ان هو برضو تاني بينشف مني، بحط اخر حاجة من البياض ونزل باقي كمية الدقيق بتاعتي. بس كده بفضل بقى ان انا اقلب اقلب، وباقي طبعا البياض موجود عندي. يعني بعمل بالتبادل شوية من الدقيق او المواد الجافة على شوية من البياض. وبعد كده هنبدأ بقى نحط كل الكمية بتاعتنا دي مع بياض البيض ونقلبها بقى بالسباتيولا كده من تحت لفوق من تحت لفوق. وعايزة اقول لكم ان هي حلوة جدا. الفرن طبعا لازم يكون متسخن قبلها ب10 دقايق على درجة حرارة 180. عندي الصينية دي مقاس 20 مدهونة بزيت. بتقعد معانا من 35 دقيقة ل40 دقيقة في الفرن. وبعد كده هنبدأ نعمل الكريم شانتيه بتاعنا. هناخد ربع كيلو من الكريم شانتيه، هنحط عليه كوباية وربع من اللبن يكون متلج، وهنحط عليه سكر بقى على حسب التحلية اللي انتوا بتحبوها. هسيبها بقى في التلاجة بعد ما ضربناها كويس قوي وتماسكت. هنقطع بقى الكيكايه بتاعتنا. عايزه اقول لكم السفنجايه جدا طعمها حلو قوي وهشه قوي وطريه. وشايفين انتوا الفقاقيع الصغننه اللي فوق على الوش دي كلها بياض البيض والهواء اللي موجود فيها. قطعنا بقى وقسمنا التورته على 3 طبقات. بعد كده هنبدأ نحط الطبقة الأولى اللي كانت فوق الوش وندهنها من فوق بالكريمة. بعد كده هنقطع بقى قطعة كده من الفراولة. تقدروا ان انتوا تحشوها اي فاكهة انتوا حابينها. عايزة اقول لكم ان الكيكة مش محتاجة تماما ان احنا نسقيها اي شربات او نسقيها اي حاجة. هي طرية جدا وهشة، طعمها حلو، هتاخد كده من طعم الكريمة لان مسامها كلها واسعة، طعمها تحفة. هنبدأ ان احنا نحط الطبقات التانية برضو، وفي نفس الوقت نبدأ بقى نغلفها كويس جدا بالكريمة من الجوانب ومن فوق. وفي الاخر خالص بنبدأ ان احنا نمسح كل الزوايد اللي موجودة ونساوي السطح بتاعها. انا عملت لكم ابسط تزيين علشان بس الناس اللي ما بتعرفش تمسك القمع او البلبله. هبدا احط بقى اي فاكهه عندي. عملت سلايس كده من الكيوي، وجبت كمان الفراوله قطعتها كده على شكل ورده يعني. وفي الاخر حطيت خالص اللي هي الست مستخبيه او حرنكش زي ما انتوا بتسموه. في النهايه احنا هنحط بقى مروار عشان ندي لمعه كده للفراوله بتاعتنا. وعايزه اقول لكم ان في فيديو هينزل جديد برضو للاطفال الصغننه اللي عايزه تفرح مامتها من اول 10 سنين كده. حاجه ما بتخشش في الفرن خالص وسهله وبسيطه جدا وسريعه، يقدروا يعملوها. فتابعوني واعملوا لايك وشير.